إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة زوم تيفي مغرب. هذه الحلقة اليوم غتكون عبارة عن زاوية على الشؤون الفرنسية، بحيث أنه يوم 21 أفريل خرج واحد المقال معنون في واحد الغوفي سميتها لا فالور اكتويل. هذا المقال موقع من 20 جنرال فرنسي و100 ضابط فرنسي. الخطير في الأمر أن هاد 100 ضابط الكثير منهم يمارسون الوظيفة ديالهم في الجيش الفرنسي. وهذا المقال شنو هو الفحوى ديالو؟ الفحوى ديالو بأنه كيقول بأنهم يعيشون حاليا تفكك الدولة الفرنسية تحت مجموعة ديال المؤثرات، أولها ما يسمونهما يعني بالإسلامويين والجحافل ديال يعني ديال لاماس ديال اللي كاينه في لا بونليو. دونك هاد المقال مشى بعيد في التحليل ديالو. احنا حاليا ما غاديش نعطيو التحاليل ديالنا ويعني الاسقاطات اللي غتتبع هذا المقال، ولكن غنعطيو بور لو مومون في هذه الحلقه غير معلومات باش المتتبع العربي هنايا يفهم، خصوصا والاسلامي يفهم اشنو واقع في البلد اللي عايش فيه. دونك هاد العسكريون عطاو تحليل من وجهة نظرهم فيما يخص يعني التفكك ديال الدولة الفرنسية. هنا قبل ما يعني نمشيو في المقال غادي نعرفوا شكون هما هاد العسكريون. العسكريون كاين منهم ليكس شيف ديتا ماجور اللي كان في عهد الرئيس الفرنسي السابق فرانسوا أولاند. اوتوماتيكمون فاش مشى فرانسوا أولاند جا الرئيس الحالي مسيو لو بريزيدون ايمانويل ماكرون. وقع واحد ديزاكور ما بينه وما بين لو شيف ديتا ماجور. علاش؟ على الميزانية الموجهة إلى الجيش. دونك وقع ان ديزاكور. السيد شنو دار في الدول الديمقراطية؟ مشى استقل. دونك السيد الرئيس خصو يجيب واحد اللي يطبق السياسة ديالو. وهنا غادي نفتح واحد القوس أنه لارتيكل 15 من الدستور الجمهورية الخامسة الفرنسية في 4 أكتوبر 1958 كيوضح الصلاحيات ديال رئيس الجمهورية بأنه القائد الأعلى للقوات المسلحة. وهنا غادي نذكركم في عهد ساركوزي، السيد الرئيس السابق نيكولا ساركوزي، فاش كانت واحد العملية ديال الاختطاف الرهائن الفرنسيين اللي كانت في الصومال، وأنه تم اجتماع على مستوى المجلس ديال الأمن. وشكون اللي تاخذ القرار؟ كتاخذ القرار هو الرئيس. من طبيعة الحال الرئيس ماشي إنسان عسكري، واخا أنه كيدوز سيرفيس ميليتير سابقا بحكم أن الخدمة العسكرية ما بقاتش إجبارية في فرنسا منذ تقريبا سنة 2000 في عهد الرئيس السابق جاك شيراك. ولكن يعني عامل ديال الخدمة العسكرية ما كتعطيش واحد الخبرة، واحد الاستراتيجية، واحد المسائل التقنية في التخطيط وفي التدخلات العسكرية. المهم الرئيس السابق نيكولا ساركوزي خدا قرار بناء على المعطيات اللي عطاوها ليه العسكريون. دونك نفس الشيء مع اي رئيس فرنسي، وبان الرئيس الفرنسي هو اللي كتكون عنده الشفره ديال الاسلحه النوويه. يعني فاش كتكون الباساسيون ديال لي بوفوار اونتر لو بريزيدون لو بريزيدون يعني فانكور في لي زيليكسيون، في الباساسيون كتكون ديك الشفره وهو كيبدل لها، يعني الشفره المود باس كيبدل لها المود باس. دونك نرجع لكم فيما يخص العسكريين. دونك السيد ليكس شيف ديتا ماجور شكون هو؟ الاخ ديالو فيليب دو فيليي. اش كيدير هذا؟ كان مرشح فيليب دو فيليي كان مرشح في انتخابات الرئاسية السابقة تحت عنوان او تحت غطاء حزب موفمون بور لا فرانس. وهاد السيد فيليب دو فيليي هو رجل سياسي واكريفان، وكان سو بريفي يعني عارف دواليب الدولة الفرنسية. وشكون هو هاد الموفمون بور لا فرانس؟
شنو هو الاتجاه ديالو؟ الاتجاه ديالو هو حزب يميني، ما نقولش متطرف، ولكن في اقصى اليمين، يعني بحالو، ولا بغينا نقولوا كيفوق يعني الحزب ديال مارين لو بان. دونك انا دابا عطيتكم اش كيعني هاد الحزب. دونك زائد هاد العسكريون، يعني حق يراد به باطل. علاش؟ لان في التكوين العسكري، انا لاخواني اخواتي كنعطيكم غير معلومات، يعني معلومات، ما كندخلوش في التحاليل، يعني في التحليل وفي يعني في ردود الافعال وما جاورها، ربما في حلقات اخرى. دونك في التكوين العسكري اول حاجه كتسيني عليه بانك كتكون انسان الامر ينفذ، ومن بعد كتكتب، وما عندكش حق انك تناقش ما هو سياسي، ما هو جمعه، وما عندكش حق الانتماء لحزب سياسي، جمعيه، وما جاور ذلك. يعني حتى كتخرج من الخدمه العسكريه، وهذيك الساعه عندك الحق انك ترشح وتكون عضو، يعني عضو اكتيف، ان ممبر اكتيف، يعني في حزب معين. كما نفس الشيء بالنسبه لو بان الاب اللي كان عسكري في ابان الاستعمار، ومارس التعذيب يعني في ابان الاستعمار فرنسا للجزائر. دونك دابا غادي نشوفوا ردود الافعال من خلال الفاعلين السياسيين هنا بفرنسا. من طبيعه الحال هذا المقال غادي يعجب اليمين المتطرف، وحتى اليمين، ما نقولش اليمين كله، ولكن البعض. يعني كما قلت لكم اخواني اخواتي، هاد الفيديو ديالنا ما كنعطيوش يعني التحاليل الشخصيه ديالنا، كننقلوا معلومات، يعني لانه من بعد عاد غنعطيو يعني وجهه النظر ديالنا الشخصيه. دونك مارين لو بان اللي كتمثل يعني الفرون ناسيونال ولا لو راسومبلومون، يعني على حساب التسميه الجديده، انه دعاتهم لخوض الانتخابات، ودعات هاد العسكريين انهم يلتحقوا بالمعركه اللي بدات، معركه فرنسا. يعني اش كتقصد بها؟ كتقصد بانك كتخوض واحد المعركه من اجل الحفاظ على فرنسا اللي عندها داك الجنس الفرنسي 100%. يعني ما فيش ما غاديش نقول ما فيش، هو اللي يكونوا فيه الفرنسيين فقط. راك عارفين الخطاب ديال مارين لو بان. في لوبوزي كاين يعني ميلونشون، قالوا بانه اضافه الى بنوا امون ليكس كونديدا البريزيدون لي زيليكسيون بريزيدونسييل، قالوا بأنه هذا دعوة صريحة إلى انقلاب عسكري، وبأننا خصنا نكونوا جادين في التعاطي ديالو معه. اليوم قبل ما نوجد لهذه الحلقة، وخصوصا اخواني اخوات، بنذكركم واحد المساله، انه يعني لو سواغ فاش تكتب هذا الارتيكل اتصل بي واحد الصديق ديالي، كتب لي في الواتساب، قال لي يا ودي اشنو رايك في هذا الشيء اللي تكتب، وجاه واحد المعلومه من قناه تركيه تي ار تي. قلت له ودي انا قبل ما انا صراحه ما قريتش هذاك الارتيكل سجوله، قلت له ودي شنو كاين، لان تركيا مع فرنسا اكسيتيرا، المهم هذا الشيء اللي كاين. ولكن الغريب في الامر انه يعني الفاعلين السياسيين هنا في فرنسا عطاو الموقف ديالهم، واليوم خرج يعني لو شيف ديتا ماجور وقال ودي بانه لو شيف ديتا ماجور كان صريح، قال ودي بانه هذا سي اون تونتاتيف دو مانيبيولاسيون inacceptable et promis des sanctions. وقالوا ودي بانه هادو خصنا نتاخذوا فيهم اجراءات، خصوص شكون هما، يعني حريه التعبير كاينه، ولكن ملي كتكون عسكري tu n'as pas le droit باش تعطي رايك فيما هو سياسي، لانك كتحمل البدله العسكريه. دونك قالوا ودي بانه يسويت يعني سافوار هاد الناس اللي كي سيني باش العقوبه اللي غتعطاهم، والكلام السيد يعني رئيس هيئه الاركان انه تعطاهم العقوبه انه يمشي يرتاح في دارو، يعني لا غوتريت.
دونك هاد المعلومات نتمنى من الاخوان اللي كيشوفوا هاد الفيديو هذا خصهم يهتموا شويه بالشؤون الفرنسيه. علاش؟ خصوصا الناس اللي عايشين في فرنسا. مادام عايش في واحد البلاد خصك تهتم يعني بالحراك السياسي اللي فيها، النقاش السياسي، انك انت حياتك هنايا. يعني ما غتهتمش ليا مثلا بنقاشات يعني بلد الام، وين نهتموا بها ما كاين باس، ولكن في نفس الوقت خصنا نهتموا بالاهتمامات ديال البلاد اللي عايشين فيها. اخواني اخواتي، انتهى هذا الفيديو اللي عباره عن معلومات. كنتسنى التفاعلات ديالكم، وكنشكركم على الانخراط والاشتراك ديالكم والاعجاب ديالكم. الاخوان والاخوات اللي مازال ما اشتركوش مرحبا بهم، كنقول لهم شكرا على الدعم ديالكم. وهذه قناه خاصه يعني كما كنقول بالافاده والاستفاده. شكرا لكم، تحياتي.